الخوت، ها واحد السلام عليكم. ندى حسي وراجلها وصحابهم، كاين واحد ال couple راه ما عرفتش سميتهم، حتى هما كيديروا لايفات، خرجوا فيديو كيعتذروا للسيد اللي تكرفس عليه وشتف عليه حمزه، هذاك العساس ديال العمارة اللي قد الوالد ديالهم. دابا ملي يحسوا بالسخون خارجين باعتذار. انما شفت واحد المحامي جمعوي خرج حتى هو في فيديو وقال بان العساس ما باغيش يتنازل. واش دابا انت تشتف على بنادم وتخرج تقول ليه حقا سوء تفاهم؟ سوء تفاهم اللي كنعرف انا هو قول لي نقول لك، شد ليا نقطع ليك، يعني كتبقى في هضره، ماشي بنادم تشتف عليه هو قد باك بلا حيا بلا حشمه، وفي الاخر تقول سوء تفاهم وكنعتذروا للسيد وكنعتذروا للناس ديال طنجه. المهم انا على ما سمعت السيد ما بغاش يتنازل، وكنتمنى انه ما يتنازلش، حيت هادشي راه بسال وكتار. اودي اش غنقول لك، الله يهدي ما خلق وصافي. تهلاو.